هذاك. أنا لازم أصير سريع. ضلع استعجل، ترى ما صاعدين طيارة. شوف هاي الطبقة الزينة. أنا شوكت أخلص منهم شوكت؟ انت يسار واني يمين. استلمه ضلعي، عاشت ايدك. ايه ممنوع يلزم وردة، راح اصير وردة. ليش جيتوا على الورد؟ مو تدرون ممنوع؟ شلون تصدقني هاي مو وردة؟ لا تخلوني اصير عصبي. تحياتي واشواقي. هذا وين راح؟ ايه صباح الخير. تعال. ايه راح اصير سمكة. ايه انتو مو تدرون ممنوع واحد يجي هنا؟ اطلعوا. لعدون شقد فنان، ما حد يقدر لي. يعني شنو هذا يبقى يضحك علينا؟ سلام عليكم. اقول لكم تحبون الموسيقى؟ اويلي تورطنا. ضلعي اثبت. ليش تخلوني اصير عصبي؟ لا. ايه اقول لك لا. بعد قلبي ما يرتاح الا اقتلكم. إيه. انا هم اجي وياكم على الواهس، لا تسوون شي، ترى السيارة ممنوع تصيرون قريبين عليها. احنا ما جينا، هو شمرنا. هاي شلون؟ اويلي. هذا اللي يدور مشاكل هيك يصير بي. ها الجدة تدور عليكم. هسه هذن منو يشيلهن؟ اهو اويلي على هاي العيشة. ايه هذا المحل يبيع اشياء تحبيها، تعاي جدة. اريد من هذن بس عاليات. اني اسكت، اني اجيبهن لا تدوخنا. شكرا شكرا. تدللين. هاك ضلعي. هذا اللون. اي صار، تفضلي. هذا اللون، هذا وهذا. انت تريدين كل الالوان. يلا ها هي. هسه شلون نزل؟ عافية انت هواية تساعدني. يعني تفضل، احنا نشتغل ونتعب وكل شيء معك. ما يخالف ضلعي. اهو استعجل على مود لا نترزل. شبيك؟ هلو تعال. انت علاجك كتلة زينة. لا عوفوه، ليش هيك ليش؟ لا ما بينا شي طبيعي. شيل ضلعي شيل، هي مو ها هي بس ها هي. عيد سعيد. اركض سريع ضلعي. اي احاول اني بس ماكو فايدة، كبرنا وتعبنا. هذا استثمار السعادة. هلو ها هي بعد. اني لازم انتبه على نفسي وما اكل هواي. وداعا. قررت العب رياضة حتى اصير قوي. صح صعبة بس ما يخالف، شوية شوية. التمرين الاول هو الركض. جيتك يا البرتقالي، لازم افاجئهم واصير بطل. ضلعي تاكل؟ لا حبيبي ما يصير، اني العب رياضة، لازم اصير قوي، لازم اصير بطل. اوه راح يخبصنا. حقك هيك تحكي لان اني احسن منك. شوف العضلات. هاي شنو؟ هذا تفاجئ بعد البرتقالي، شو اسوي بيك؟ ايه هذا منو شنو؟ معقولة؟ لا طبعا. ها وين؟ الرياضة حلوة. تعال يا عيني، وين رايح؟ صير عاقل شوية، اقعد راحة، ليش تخليني اصير عصبي؟ هلو هذا الدجاج الزين. اويلي هاي ليش هيجي هسه وقته الريحة الطيبة. اصعد الجام احسن على مود لا انخدع. عندي خطة. ها خير، هلو، هذا صار لحم يا معود، ارجع مثل ما كنت، لا تورطني. انزل هاي حتى تكمل الخطة. اقعد راحة. اكلني اكلني. تدلل. خطية ضحكت علي، عوف الرياضة ما تفيدك، اكل اكل بالعافية، باي. ايه تعال، يلا روح، خلاك بعد اثنين. واخيرا لزمنا البرتقالي. هلو، هذا وينه؟ انا صوتي اعتمدت عليك. اهو راح تعبنا، راح تعبنا. لا مستحيل، هذا اختفى. وينك يا صديقي؟ يا صديقي ويا صديقي. ها هذا منو؟ الو البرتقالي، تعال اطلع اطلع. هذا اني، صباح الخير. ايه خلصت منهم. البرتقالي استعجل يلا، لازم نلزمه. انشغل الضوء. اويلي راحن عيوننا، بس ما يخالف. ايه وين تروح؟ يلا صار حماس، بس اخاف احنا ننحمس. هاي شنو؟ هذا دجاج. اكل اكل بالعافية. اوقف البرتقالي وين؟ ايش ما دريني. نعتذر نعتذر، احنا نريد البرتقالي. شبيكم دوختوا العالم؟ هذا البرتقالي يضحك عليكم. هنا يصير الضحك. ندخل من باب وحده ونشوف شو يصير. ايش بيك ضلعي؟ انت بس ركز. وين اركز؟ هذا شلع قلبنا. ما يخالف ضلعي، لا تضوج، هسه اني انطي عقوبة. هاي العقوبة. هاي شنو؟ هذن به النقص. تعال تعال. اهو يعني ما تخلون الواحد ينظف؟ وين الباقيات؟ انطيتهن للجيران. يا جيران اوقف اوقف، هاي شبيها؟ راحت للبنكة. انت شنو جايب؟ حتى اني ما ادري شنو جايب. خلي اشوف هاي. بس انتبه، هاي مال قوة. يعني صرنا اقوياء. بالبداية ننظف البيت. ضلعي شوف الحركات، شوف. انت بطل ضلعي، اني ادري بيك، كفو كفو. وهسه اني ارفع هاي وانت نظف اللي جواها. عاشت ايدك. بعد هاي الحركة انت ما شفتها. اهو خبصنا، ادري بيك قوي يا عيني، خلي اكل شوية. اهم شي هذا البرتقالي نخلص منه. نخلص نخلص وتصير السوالف. اوقف اوقف، من يحتاج السيارة؟ احنا نقدر نطير. يمه. اضحك اضحك، ما تخلص من عندنا اليوم. يلا ضلعي من رخصتك اني راح ابدي. تعال هنا، تعال يا عيني. نعوف الشقة على صفحة، هسه صار وقت الصدق. خلصت منهم. اهو شلون الصحة؟ زين لو آسيا؟ انتصرنا. ما تنتصرون، انا انتصر، ما تقدروا لي، ما تقدروا لي. هسه وين اروح؟ يقول ما تنتصرون. خطية عذرة، ما يدري احنا صرنا ابطال. ايه ابقى هنا بلكي ما يشوفوني. عوفوني. 5 6 7 8، اكو هجوم قريب، يلا نروح نشوف. كافي عوفوني كافي. تفضل للاستقبال، تفضل. هسه وين تروح؟ شما دريني، اقولكم اني احب اتشاقى وياكم، عوفوني. احنا هم نحب نتشاقى. شوف هسه اضحكك. اخذها. انا موجود، ما يصير خطر هنايا، هاي المنطقة مالتي، ايش جابكم؟ غير حظنا. اصلا حتى هذن ملاتي. اقول لك عمو عوفنا. اي اعوفكم، بس اخلي هذا الوردة يتصرف وياكم واني اروح. مع السلامة. مع السلامة، روح روح، اني اتصرف وياهم، اني اتصرف وياهم. تعالوا.